هل تتخيل إن بعض المعماريين المشهورين اللي وصلت شهرتهم للآفاق ولهم أعمال معمارية مميزة منتشرة في أرجاء العالم وصلوا للمكانة دي بالرغم من عدم حصولهم على درجة أكاديمية في العمارة، بل إنه بعضهم استطاع بناء مدرسة وفلسفة معمارية خاصة بيه مكنته من الوصول للعالمية. مش بس كده، ده منهم اللي حصد العديد من الجوائز العالمية تكليلا لجهوده ومساهماته في مجال العمارة. مين هم هؤلاء المعماريين؟ وإيه قصتهم؟ وإزاي وصلوا للمكانة العالية دي بدون دراسة أكاديمية؟ ومعلومات تانية كتير ربما أول مرة تسمعوا عنها. ده اللي هنعرفه في فيديو النهاردة. وفي آخر الفيديو هقول لكم إيه الهدف من الفيديو ده وإزاي نستفيد من تجربة هؤلاء المعماريين. قبل ما نبدأ، لو أول مرة تشوفنا هنا في القناة بنهتم بكل ما يخص مجال الهندسة المعمارية، فلو مهتم بالمجال أو عجبك المحتوى اشترك حالا في القناة وفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد، وما تنساش تدعمنا باللايك والشير عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من المستفيدين. ويلا بينا نبدأ فيديو النهاردة. السلام عليكم وأهلا بيكم في حلقة جديدة وفيديو جديد من سلسلة رواد العمارة. الصراحة الدافع الرئيسي اللي خلاني أعمل الفيديو ده هو إن ناس كتير جدا بتبعت تسألني: أنا كان حلمي أكون معماري وعندي شغف ومهتم بالمجال، ولكن الظروف ما سمحتش، أعمل إيه؟ هل خلاص كده حلمي انتهى؟ وناس تانية كتير بتسألني إزاي أطور نفسي وأكون معماري شاطر. إن شاء الله بعد الفيديو ده هتعرفوا الإجابة على أسئلتكم. وخلونا نبدأ مع أول معماري هنتكلم عنه، لويس سوليفان، واحد من أشهر المعماريين الأمريكيين، ويعتبر من أوائل المعماريين الأمريكيين في العصر الحديث، وله دور كبير جدا في ولادة ما عرف باسم مدرسة شيكاغو المعمارية. شكلت هوية العمارة في أمريكا وأدت لولادة ناطحات السحاب بشكلها الحديث، ولذلك كان بيطلق عليه اسم أبو ناطحات السحاب. وكان مصدر إلهام للكثير من المعماريين في شيكاغو أمثال فرانك لويد رايت، وهو أيضا صاحب المقولة والمبدأ الشهير: الشكل يتبع الوظيفة. في عام 1872 تخرج سوليفان من الثانوية والتحق بمدرسة MIT بولاية بوسطن لدراسة العمارة، ولكنه لم يكمل دراسته بسبب نفاذ صبره من نظام التعليم اللي كان موجود وقتها، واللي كان بعيد تماما عن الواقع وكان موجه في طريق معين، بالإضافة لسياسة القمع من معلميه. فقرر الانسحاب في نهاية العام وبدأ رحلته في التدريب في العديد من المكاتب في أوروبا وأمريكا. وفي عام 1879 عاد مرة أخرى إلى شيكاغو ليبدأ نقلة نوعية في حياته المهنية، وده لما انتقل للعمل في مكتب المعماري دانكمار إدلر. ووصلت مسيرته المهنية لذروتها لما شارك إدلر في المكتب، وعلى مدار 14 عام قاموا بتصميم أكثر من 100 مبنى. وفي عام 1944 وبعد وفاة لويس تم منحه الميدالية الذهبية من المعهد الأمريكي للمهندسين المعماريين اعترافا بمساهماته المعمارية العظيمة. فرانك لويد رايت، واحد من أشهر رواد العمارة في القرن العشرين، وصفوا المعهد الأمريكي للمعماريين بأنه أعظم معماري أمريكي في كل العصور. هل تتخيل أن فرانك بما وصل إليه من شهرة ومكانة وتأثير كان بدون الحصول على درجة أكاديمية في العمارة، بل إنه لم يكمل دراسته في جامعة ويسكونسن مسقط رأسه؟ وده لأنه شعر بخيبة أمل في النظام التعليمي في الوقت ده، وحس أن التعليم لن يمكنه من تحقيق حلمه بأنه يكون معماري. وبسبب مجموعة أخرى من الظروف الأسرية ترك راية الجامعة، ولكنه لم يترك المجال ولم يتخلى عن حلمه. في عام 1887 سافر رايت إلى شيكاغو والتحق بمكتب المعماري الشهير لويس سوليفان وشريكه إدلر، وتدرب لمدة 6 سنوات. وهناك ظهرت موهبته الفذة وأثبت جدارته وتفوقه على أقرانه، وأصبح الذراع اليمنى لسوليفان اللي أوكل له تصميم بعض المشاريع بالكامل. بعدها وفي عام 1893 استقال رايت من مكتب سوليفان وأسس مكتبه الخاص لينطلق بعدها في تصميم أروع الأيقونات المعمارية. ووصلت شهرته الآفاق، بل إنه تبنى فكر جديد مختلف عن الشائع في وقته، ووضع مبادئ النظرية العضوية في العمارة، وألف العديد من المؤلفات ونشر فكره وفلسفته في أرجاء العالم من خلال محاضراته عن العمارة في أعرق الجامعات. لو حابين تعرفوا معلومات بشكل أكبر عن رايت ممكن ترجعوا الفيديو اللي عملته عنه، اللينك هيظهر لكم هنا وهسيبه لكم في الديسكريبشن. لو كوربوزيه، معماري فرنسي سويسري الأصل، وأحد رواد العمارة في القرن العشرين بإنجازاته الدولية وإسهاماته في مجال العمارة. لو كوربوزيه ولد في سويسرا في عام 1887، وكان في طريقه لتعلم حرفة والده في صناعة وزخرفة الساعات قبل أن يلتحق بمدرسة الفنون الزخرفية في مدينته
وهو في سن ال15، واللي كان فيها أقسام خاصة بالرسم وتاريخ الفنون تحت إشراف معلمه تشارلز لو بلاتوني، اللي رأى فيه موهبة تؤهله لأنه يكون معماري. وبعد 3 سنوات وتماشيا مع نصيحة أستاذه سافر لكوربوزيه للعديد من المدن الأوروبية زي أثينا والبندقية وفيينا وميونخ، واللي اكتشف من خلالها الأنماط المعمارية القائمة في المدن دي، وتدرب لفترة وجيزة في العديد من المكاتب المعمارية، ثم عاد إلى منزله في عام 1912 ليقوم بالتدريس جنبا إلى جنب مع معلمه، وفتح مكتبه المعماري الخاص قبل أن ينتقل أخيرا إلى باريس في عام 1917. وعلى الرغم من عدم حصوله على درجة أكاديمية في العمارة، إلا أنه انطلق وأصبح له فلسفته الخاصة في العمارة من خلال النظرية الوظيفية اللي نادت بتحرير المعماريين والمصممين من التقليد والاقتباس، وحررت المباني من الزخارف، وخصوصا بعد الحروب والأزمات الاقتصادية لما أصبحت الحاجة ملحة وضرورية لسرعة إعادة بناء والتعمير للمدن المدمرة. وساهم بشكل كبير جدا في تطوير شكل المباني وخصوصا السكنية عن طريق توظيف التقنيات الحديثة زي الستيل والخرسانة والاستفادة من خواصها، ونادى بضرورة التخلص من الطرق التقليدية اللي أصبحت لا تناسب العصر من خلال نقاطه ال5 اللي نادى بيها، واللي تجلت في تصميمه لفيلا سافوا الشهيرة اللي أصبحت من أيقونات عمارة القرن العشرين. وصمم العديد من المباني في العديد من الدول في فرنسا وألمانيا وإيطاليا والهند وأمريكا وغيرها، ووضع نظام جديد للقياسات البشرية فيما يعرف بالموديولر. وفي أواخر الخمسينيات نال لكوربوزيه الاعتراف الرسمي بكونه أحد الأيقونات المعمارية العالمية وأحد أوائل المعماريين المبدعين، وحصل على الميدالية الذهبية من المعهد الأمريكي للمهندسين عام 1961. وعلى الرغم من أن حياته كانت مليئة بالتحديات والصعاب، ولكنه في النهاية تمكن من صنع التاريخ وتصدير فكره وفلسفته للعديد من الأجيال اللي لا زالت بتستفيد من علومه إلى الآن. ميس فان درو، المعماري الألماني الشهير وصاحب المبدأ والمقولة الشهيرة ليس إذ مور. ميس ولد في غرب ألمانيا في عام 1886 لعائلة ألمانية فقيرة، ولم تتح له إلا فرصة ضئيلة للتعليم الرسمي، ولذلك بدأ حياته مهنيا كوالده وتعلم ليصبح عامل بناء بالطوب. أثناء تعليمه عمل ميس مع عدد من المعماريين لرسم ونحت الزخارف المعمارية، وده ساعده في تحسين مهاراته في الرسم والتصميم. وفي عام 1905 انتقل إلى برلين وعمره 19 عام، واشتغل مع عدد من المهندسين المعماريين ومكاتب التصميم المختلفة. وفي عام 1912 افتتح ميس أول مكتب مستقل له في برلين، وصمم من خلاله بيوت النخبة في برلين وأشرف على تنفيذها. وكان مدير لمدرسة الباوهاوس من عام 1930 حتى عام 1933، إلى أن تم إيقافها عن العمل بأمر من الحكومة النازية الجديدة، فاضطر للهجرة إلى الولايات المتحدة سنة 1937. وهناك استمر على نهج العمارة الحديثة اللي اتبعها باستخدام الفولاذ والزجاج في البناء. وفي سنة 1944 حصل ميس على الجنسية الأمريكية بعد أن أصبحت مسيرته الاحترافية حافلة، ووصل لقمة تألقه ومجده وإبداعه بتصميمه لواحد من أشهر مبانيه، وهو منزل عائلة فرانسورث، واللي كان تطبيق عملي على مقولته الشهيرة ليس إز مور. وحقق حلمه باكتمال بناء أحد تصاميمه لناطحات السحاب لما وصل برج سيجرام لأعلى ارتفاع في مدينة نيويورك كتحفة فنية شامخة في سماء المدينة. وفي عام 1959 حصل على أعلى تكريم من الحكومة الألمانية، تلاها حصوله على ميدالية الشرف من الحكومة الأمريكية عام 1963. وعلى الرغم من عدم إكماله لدراسته والظروف القاسية اللي واجهها أثناء فترة النازية في ألمانيا، إلا أنه استطاع أن يفرض شخصيته ويساعد في تطوير نظرة المجتمع للعمارة والمعماريين. طيب ممكن حد يقول لي أنت كل الأمثلة اللي ذكرتها دي لمعماريين من العصر الحجري، وده كان ممكن يحصل زمان. طب إيه رأيك لو جبت لك أمثلة لمعماريين معاصرين لا زالوا عايشين بينا إلى الآن؟ مش بس كده، ده كمان حصلوا على أعلى تقدير وتكريم في مجال العمارة، وهي جايزة بريتسكير. تعالوا نشوف. تادو أندو، واحد من أشهر المعماريين اليابانيين المعاصرين، ولد سنة 1941 في مدينة أوساكا باليابان، وبسبب فقره لم يستطع تحمل تكاليف تعليمه، فبدأ حياته كملاكم محترف وحمال وكسائق شاحنة قبل أن يكتشف شغفه وحبه للعمارة. فقرر أن يعلم نفسه بنفسه، وبدأ في رحلة من التعليم الذاتي من خلال قراءة الكتب وحضور الدورات والدروس الليلية وزيارة ودراسة المباني في اليابان وخارجها. ولما بلغ سن 24 قام ب3 رحلات حول العالم
اطلع من خلالها على الأعمال المعمارية في أوروبا وإفريقيا والولايات المتحدة عشان يفهم نماذج البناء المختلفة وفلسفة التصميم الخاصة بكل منطقة. وأثناء وجوده في أوروبا جذبت اهتمامه المباني العملاقة اللي صممها لو كوربوزيه واللي ألهم استخدامه للأسمنت أعمال أندو. وفي عام 1969 عاد إلى اليابان مرة أخرى وقام بافتتاح مكتبه الخاص وعمره 28 عام. تادو كان ولا يزال له فلسفته الخاصة في العمارة اللي ظهرت واضحة في معظم أعماله. الخرسانة والضوء الطبيعي ودمج المبنى مع الطبيعة كانوا سر نجاحه وتميزه، فهو بارع في استخدام الخرسانة اللي بيعتبرها المادة الأولى اللي بيعتمد عليها في البناء، وتفنن في اللعب بالإضاءة الطبيعية وكيفية إدخالها إلى الفراغات الداخلية، وكان حريص على دمج المبنى مع الطبيعة المحيطة والتأكيد على ارتباط المبنى بالموقع المحيط. وعلى الرغم من عدم حصوله على درجة علمية في العمارة إلا أنه كان أستاذ زائر لأعرق الجامعات في العالم زي جامعة ييل وهارفارد وكولومبيا. وفي عام 1995 وكتقديرا لمساهماته وأعماله نال جائزة بريتسكير اللي تبلغ قيمتها المالية 100,000 دولار، واللي تبرع بيها الأيتام وأهالي ضحايا الزلازل في اليابان. مش هتكون مبالغة لو وصفت أندو بأنه أسطورة من النجاح. بيتر زومثر واحد من أشهر المعماريين المعاصرين، ولد في مدينة بازل بسويسرا في عام 1943 وسار على خطى والده، فاشتغل نجار وتعلم صناعة الأثاث وواصل تعليمه في التصميم في مدرسة بازل للفنون والحرف، وتعلم على يد مدرسيه كل أساسيات التصميم ومهارات الرسم. ثم سافر إلى نيويورك والتحق بأحد المعاهد لدراسة التصميم الصناعي، ثم عاد إلى سويسرا مرة أخرى، وبعد 12 عام قام بتأسيس مكتبه الخاص، وظل يفخر بأنه لم يحصل على شهادة أكاديمية في العمارة، ودائما ما كان بينتقد نظام التعليم المعماري الحالي اللي أظهر أنه فقد الصلة بالواقع العملي والبناء. وفي عام 2009 حصل على جائزة بريتسكير للعمارة تقديرا لجهوده ومساهماته. وفي كمان أسماء تانية زي لويس براغان وهو معماري مكسيكي شهير وحاصل على جائزة بريتسكير عام 1980، وكارلوس كاربا وهو معماري إيطالي شهير، وريتشارد بوكمنستر فولر وهو المعماري الأمريكي اللي له الفضل في انتشار القبب الجيوديسية. طيب ممكن واحد يقول لي تمام، أنا كده هسيب الدراسة وأروح أتدرب وأعلم نفسي وأعمل زيهم. طبعا لأ، دي مش دعوة لترك الدراسة أو ضد التعليم المعماري مهما كانت مشاكله وسلبياته إطلاقا، لأن المعماريين اللي ذكرتهم مش القاعدة أو الأساس اللي نقيس عليه، بالعكس دول اللي شاذوا عن القاعدة وعن الغالبية العظمى من المعماريين، وبالتالي ما نقدرش نعمم تجربتهم ونعمل زيهم، ولكن في نفس الوقت ممكن نستفيد من تجربتهم. طيب إزاي؟ هقولك. بالنسبة ليك كمهندس معماري أو طالب بتدرس عمارة حاليا، لو لاحظت هتلاقي العامل المشترك في قصص المعماريين اللي ذكرتهم هو اعتمادهم على التدريب العملي، وده يؤكد لك إن الممارسة والتدريب مهم جدا ومكمل للدراسة. الدراسة لوحدها مش كفاية لممارسة المهنة، ده لو عاوز فعلا تبقى معماري شاطر. ونصيحة للطلبة، على مدار دراستكم هتقابلوا كتير من الصعوبات والتحديات واللحظات الصعبة، افتكروا دايما قصص المعماريين دول وازاي تحدوا الظروف في سبيل تحقيق حلمهم. الأمر التاني للناس الكتير اللي كان نفسهم يبقوا معماريين وما يقدروش لظروف واجهتهم، عاوز أقول لكم ما تيأسوش وحاولوا تاني لو انتوا فعلا مهتمين وعندكم شغف بالمجال. أنا عارف طبعا إن حاليا عشان تقدر تمارس المهنة بشكل رسمي لازم يكون معاك شهادة جامعية، ولكن ممكن تشتغلوا في حاجات تخليكم قريبين وعلى احتكاك بالمجال لو عندكم فعلا شغف حقيقي، زي تعلم البرامج الهندسية وبرامج الجرافيك والإظهار والرسم المعماري، واللي ممكن من خلالها تشتغلوا في مكاتب هندسية وبالتالي هتكونوا قريبين، أو من خلال العمل في شركات المقاولات في تنفيذ المشاريع. المهم تكونوا قريبين من المجال. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة، يا رب تكونوا استمتعتم. ما تنساش بتفاعلك ونشرك للمحتوى ده، انت بتدعم محتوى هادف ومفيد. تابعوا حسابات القناة على منصات التواصل الاجتماعي. أشوفكم على خير ودمتم معماريين.